منجيه، راكي الحركة اللي عملتيها هذيك في التعليق تاعك راكي قديمة قديمة، قهويه جبرية. ارواحي تعلمك العنابيه وش هو جديد. انا نعطيك من عندي انا وبالنيابه على الجزائريين اللي يعرفوكم بال bien. هاكي يا منجيه، واذا حبيتي الصح الصح من عندي انا، ها يا منجيه، ان شاء الله يكون وصلك ليك والامثالك. بعد ما فضينا المشكلة تاع اللي خرجوا عملوا عليها البلبلة في التيك توك ويهدروا عليها حق الملهجه تاع حمادي ومنجيه وتزيريه حابين يسرقوه، وقلنا وخرجنا وقلنا باللي راهي عادة من الدولة العثمانية، وباللي راهي موجودة في كل الدول العربية اللي كانت فيها الدولة العثمانية. يعني بح ما عندكم حتى شيء انتم اصلا، انتم في اليونسكو راكم مسجلين والو، راهو عندكم غير المهارات وعندكم غير التراث المشترك، هذا واش عندكم. دولة مسكينة. ها اللي زادوا غطاء دركا راهم داو اللبسة القبائلية بعد ما جاو هنا للجزائر وشافوها وشراوها وداوها معاهم من غاديكا، ودركا راهم عادوا يلبسوها في المهرجانات ويشطحوا بها، وقال لك تراث تاع حمادي ومنجية. من جاكم؟ العالم كامل راهو يعرف باللي اللبسة القبائلية خاصة بالجزائر وفقط. يعني غير ركحوا شوية الفرفارة ويزيو السرقة. منجية راكي درتوا العار على التيك توك بالكذب نتاعكم، راهو ما عندكم والو. اللي زادوا نجيب لكم ديما جديد يا منجية، اسمعني مليح اليوم نحرحرك شوية يا منجية. اللي زاد خرج لهم هذا حمادي وش قال لهم؟ عملوا la publicité وزربونا سجلوا لنا الجبة راح يسرقوها لنا الجزيريه. خرج حمادي هذا قال لك الجبة غير تونسية، وحمادي 100% هذا قال لهم الجبة غير تونسية، وراهي دخلت لنا وقتها الدولة العثمانية، يعني خطية تاعكم انتوما. وقال لك رانا نجيبو تانا شوية هكا تصاميم من الهند. انتوما شعب تجيبوا من كل بلاد حاجة وتقولوا تاع تونس البية. تونس المسخة مش البية. يا حمادي ومنجية، يا حمادي ومنجية، اللي باش نختم لك بال bien يا منجية ونقفل لك الموضوع، التصريح اللي عامله الغنوشي. اش قال الغنوشي؟ نبدا لك صح باللي راهي صح، انتوما دولة بلا تاريخ، وانتوما شعب هكاكا من كل بلاد طرف هكايا، راكم تما مجموعين ومكسرين لنا روسنا.